فرحات بزاف، عاوتاني فرحات بزاف. فوق الصباح لقيت ال order، فرحت بزاف. ال ads ديالي خدام مزيان، ال KPI من نهار طلق. ما عرفت واش انا محظوظ ولا غادي 5 دولار حاليا. اليوم جاتني second order. بغيت نتعلم، يعني ال store الاول ديالي بغيت نتعلم ال business هذا نتعلمو، نتعلم ال dropshipping، وتنشوف راسي بان عندي واحد ال potentiel. كان راس الخيط vraiment vraiment واحد شي حاجة اللي واحد المدرسة اللي تتعلمك الانضباط وذاك ال process، حيت step، حيت ال process هو اهم حاجه. ال process يعني راه عارف بلي عندك واحد steps، تتعرف البداية ديالك وذاك الجول راه انت تشوفو. شوف في راس الخيط ال community، تشوف ذاك ال result ديال ال members تيشريو ال result ديالهم، تعرف راه الا بديتي هكا مع راس الخيط راك توصل لذاك الجول اللي عارفو، يعني راه تتامن. راس الخيط نقول واحد المدرسة بالنسبة ليا، و vraiment شي حاجة اللي تستحق انك تدخل ليها وتعطيها وقتك. سي عمر داك السيد تيطلع ليا، تطلعوا ليا les vidéos ديالو، les lives ديالو شحال هادي، donc راه تنهضروا على 4 سنين اللور. يعني داك السيد ومن ديك الساعة عرفت راه داك السيد راه عنده المعنى، عنده ما تيهضرش من فراغ، ولا ماشي بحال دوك ال gourous، ال fake gourous الاخرين اللي تيهضروا على l'e-commerce وكذا. donc تعجبني ال philosophie ديالو ديال ال business.